الفيديو غندير pique-nique في البحر. My makeup قولي. خبز في summer vibe، غندير كسم معكم في الفيديو اللي فات. رجعت من الصباح نبدا نعوم ولبست هكا guys. كي دايرين؟ بخير؟ كي داير بحال كاع الامورات؟ في الفيديو غندير pique-nique في البحر. اليوم غنمشيو غنفطروا في البحر ومورا غنعوم. فاول حاجة قديت الحوايج ديالي وداكشي اللي خاصنا نديه للبحر. فالفطور قديتو، عاونتني ماما نقادو حتى غنمشي غير انا واختي، وغنحطو في هذا ال sac هذا هكا super cute، تلبسيه بحال هكا مرة تخرجي. والحوايج ديال العومه غنوريهم لكم دابا. المهم في الفيديو اللي فات لبست معكم واحد التيشيرت نصكم، ولكن فين مشيت للبحر وليت هكا سمرة من هكا من يديا، وكان المرة ما غنقربش. شوفوا كي داير هكا so cool، عجبني بزاف. لبستو البارح فين كنت نعوم وجا واعر، وهنا اللي ولا سمرة من اليدي الاخرى لا. شوف فيها هكا هاد الزوق هذا. دابا غنمشي ندير sunscreen. شوف دابا الا لبست، شوفوا كي داير اللبسه so cool. ودابا كما قلت لكم غندير sunscreen كنستخدم انا هادي، راه زوينة بزاف، راه لجميع زعما انواع البشرة. غنلبسها السلسلة هذه، شوفوها هكا summer vibe زوينة بزاف. وغنلبس مع حتى الدبليج ديالها، راه هو مخسر واحد الجار ولكن ماشي مشكل. وهذا راه زوين ومعروف بزاف، راه عندي منه جوج، عندي واحد بال rose وهذا كحسيت به احسن. اخر حاجة هو هذا ديال العقيق. شوفوا guys like this، غندير بحال هكا. وهادو دابا غندير some makeup. اول حاجة في الميك اب ديال ال summer هو ال concealer، ندير هكا غير شوية. وراه درت معكم نفس الميك اب في الفيديو اللي فات. المهم سمحوا لي كنصدع حيت ما عرفتش نديرو في الفوق. ف like this شوفوا هو تيبان شوية غريب حيت كما قلت لكم ما دايرش ماسكار، حيت ما عنديش داك mascara waterproof، ولكن كانت الصراحة تيبان cute. فدابا غندير هكا some blush، غنستخدم هذا ديال الميلك، غنديرو غير هنا وهنا، وراه هو داير بحال ال tint، نقدر نديرو حتى في فمي. ودابا غنستخدم هذا ال gloss هذا، شريته معكم في الفيديو ديال get ready to travel. فهذا كافيه hyaluronic acid، وقال لك درتي تنفخ شوية الفم. ودابا غنستخدم هذا هو كافيه some glitter، غندير هكا باش يبان داكشي cute. كثرت. واخر حاجة غندير هكا some highlighter. دابا يلا كملت my makeup، قولي كي جاكم. هذا ميك اب ديال ال summer، make up ديال البحر، ولبست فوق مني هاد التيشيرت هذا. ودابا غنوريكم داكشي غندي معايا. المهم راه وجدت الاتاي والعصير والخبز كاع داكشي اللي خاصنا. ودابا غنوريكم داكشي غندي معايا في ال make up. First thing first، غندي معايا هاد ال gloss هذا فيه واحد اللون خفيف جبتيه my best friend، دير منو هكا غير شوية. شوفوا لونو so cute. وغادي معايا هاد جوج هذا من Essence وهذا ما عرفتش منين، المهم جاني cadeau. واخر حاجة هاد ال blush هذا تا هو tint نفس الوقت. شوفوا كي داير، راه ديما تنستخدمو اصلا في الميك اب، داير بحال داكشي ديال الشيكلام. شوفوا كي داير هكا، ما عرفتش كي مصنوع من بحال الجيلاتين، زوين بزاف. تنستخدمو للفم، اول مرة نكتشف انه نقدر نستخدم حتى الفم. هادشي اللي غندي معايا، وغندي معايا حتى النظارة ديال العومان. وهاد اللعيبة هادي راه استخدمتها معكم في الفيديو اللي فات. شوفوا شنو اخترعت، درت هاد لاستيك هذا باش نبقى شاداه like this، ونبقى لوي هكا ونستخدم التليفون امين اكثر. وصافي دابا غنمشي نخرج. دابا يلا جينا للبحر، شوفوا كي داير. المهم مورايا الجبال وداكشي وقدام البحر. ودابا غنقاد my breakfast. فاول حاجة كاس باش نكب فيه اتاي، وهكا قديت خبز فيه كاس زيت والعسل، واحد اخر فيه الفرماج. دوقي دوقي.. What the dog doing? دابا يلا كملت الفطور، ودابا غنحط التليفون في هاد اللعيبة هادي. Guys، دابا حطيت التليفون ديك اللعيبة وخفت تدخل لها الماء حيت واحد الزجامنه خاسره، ولكن ماشي مشكل. دابا لبست النظارات ديالي، ما عرفتش كاع نبان لكم ولا حيت كاين الشمس هي نبان لكم. فدابا let's go نمشي للبحر، let's go. صافي دابا وصلت. يا ربي يكون الماء زوين ما يكونش بارد. الماء بارد ديما اصلا يكون بارد، ماشي مشكل عندي. ويني سمكه. عادي guys، الماء بارد، الماء بارد، بارد جدا. الماء ديال بحال la piscine، شوف واعر، شوف ماضي. انا شوية تنعوم في الغرق وانا مازال ما غطست حتى الان. كيشوفوا It's not over, no, it's only just begun. I used to have a way with words, but now I trip over my tongue, yeah. Let's get down to the old 7-Eleven. I could use a cigarette and just a little time alone with you. We just gotta learn to live with growing up, I guess. We're just kicking bricks, yeah, that's just how it is. دابا يلا رجعت من الصبح انا تنعوم ولبست هكا كاسكيطه. دابا غندير الفوطه ديالي ودابا غنشرب هذا العصير، جبتو معايا من الدار، راه كان فيه كثير ولكن شربته قبيلات. هذا العصير ديال الكركديه. واحد البنت كيف كتبت لي في التعليقات، كتبت لي كيفاش تقادي عصير ديال الكركديه. الا هو مشاركة تقادو غنصور لك. وقولوا لي نتوما شنو درتو، مشيتو للبحر، خرجتو، سافرتو؟ كتبوا لي في التعليقات نقراهم كلهم.